احزم ضلوعك شوف لك شي يصبرك، احزم ضلوعك شوف لك شي يصبرك. بعض الوجع يقطع مثل قطع الامواس، لا صار اخوك بهالزمن ما يغدرك. لا تطلب التقدير من باقي الناس، اذا اخوك احساس قلبه ما عبرك، يعني تبي العالم تعبرك باحساس. جرح البشر، جرح البشر يمكن ليالي يعورك، وجرح الأخو يقطع من متونك الراس، يقطع من متونك الراس. طاب ليلكم، طاب أعزائي مشاهدين غناة اليوم. يا هلا ويا مرحبا فيكم في برنامجكم تفاصيل. اليوم عندنا قصة وقصيدة ورسالة. رسالة لمنو؟ رسالة لك ولك ولي. هذه الرسالة من منو؟ للي تحت أقدامها الجنة، وهي الأم. هذه القصة في زمننا الحالي. هذه أم ما عندها بالحياة إلا ولد واحد، لا عندها اخوان ولا عيال ولا بنات ولا عزوة. طلعت من الحياة وتشوف الحياة في هذا الولد، ربته وكبر الولد. آخر عمرها قالت: يا ولدي أنا عجزت، وأنا أشوف موتي قرب، لكن لي منوى وطلب. أبي أشوف عيالك قبل لا أموت، وأبي أرقص بعرسك وبرقص شيباتي بعرسك. كان يتهرب بالسابق إلى آخر الوقت حدته، قالت: ما عندي احتمال وما عندي صبر، تتزوج. كتب الكتاب الولد وملت، وللأسف طرد أمه إلى دار العجزة، وهذه رسالة لكل ولد أو لكل بنت يروح ويتلاحق أمه قبل لا تموت، مقصرين بحقها، ولو تغلط ولو تسيء لنا تبقى أم وتبقى الجنة بصحابتها، كل من فيها الجنة تحت أقدامها. كتبت هذه القصيدة بلسان الأم، تقول: معقولة؟ ومعقولة تجي منك؟ ومعقولة تجي منك وترميني لأي إنسان يلملمني ولا يلقى بعيوني غير دمعاتي؟ أنا ما صدق إنك أنت تنهيني من الوجدان وترميني وأنا أشوف القبر نادى مسافاتي. ومعقولة تجي منك وترميني لأي إنسان يلملمني ولا يلقى بعيوني غير دمعاتي؟ أنا ما صدق إنك أنت تنهيني من الوجدان وترميني وأنا أشوف القبر نادى مسافاتي. وكسرنا الشتاء يا وليد وانت بداخلي دفيان، تحملت الأسى والضيم عشانك يا بعد ذاتي، وصحاب البرد واللاهوب وانت بداخلي غفيان، تحملت السنين وقلت على الله تلملم شتاتي. أنا أمك يا هي أمك، حملتك والعذاب ألوان، ولدتك والألم سكين يركز داخل الهاتي. أنا أمك يا هي أمك، حملتك والعذاب ألوان، ولدتك والألم سكين يركز داخل الهاتي. وانا اثناء الولادة من بكى صوتك طعنت احزان، لاني شفتك بصوتك تنادي كل طموحاتي، ومهدتك في عين وعين يشرب حزنها القرآن، وهزيتك وكان النور يتهزهز من دعاتي. اضمك في يديني لا تجي وتقول انا بردان، تركت البرد لضلوعي
رح اسأل رعشة شفاتي وزولك من ركض فيني وزولك من ركض فيني لمست بداخلي أوطان وتركتك تبني بمجدك على كتف انكساراتي وتذكر يوم مدرستك صدى وكفوفنا الحرمان وكانت رنته من فلس خنقته لك بشيلاتي كبرت وصرت بعيوني شجاعا واشهم الفرسان وحلفتني على عرسك لرقص كل شيباتي كبرت وصرت بعيوني شجاعا واشهم الفرسان وحلفتني على عرسك لرقص كل شيباتي أسولف للبشر عنك أقول لا بهي نقصان رضع عز الشهامة شب طموحه في معاناتي ولهشان الصقر لا لا أخذ منها الصقر لهشان يجي مثل الوضو لا طب حنينه فوق راحات يقولون الولد هو خان يقولون الولد هو خان أقول ليدي لا ما خان وهم يدرون ما غطى منامي غير وناتي أفا وشلون تتركني يكحلني عم النسيان وانت ادرى بيوم الحشر جنة تحت خطواتي أفا أفا وشلون تتركني يكحلني عم النسيان وانت ادرى بيوم الحشر جنة تحت خطواتي لك الله ما نطق فمي لكل بدعوة الغفران ولكن خوفي من حزني ومن دعوات عبراتي تدين اليوم يا وليدي وباكر للأسف تندان ويرمونك مثل أمك وتذكر حلم شيباتي تدين اليوم يا وليدي وباكر للأسف تندان ويرمونك مثل أمك وتذكر حلم شيباتي وتذكر حلم شيبات. بعد هذا النص أتمنى من كل شخص أن يشاهد الله عز وجل وأن يخاف الله في والدته. كلنا مقصرين أنا وانت وانت، لكن تبغى الأم